ده اسمه ايه طيب؟ اسمه ايه؟ ماعز. عمر ده كنت ما كنتش بتصور تاني مرة اعملها معاك. يلا انا عايزه اصور ليكم في الثلاثه. احمد تعالى هنا تعالى هنا. عايزه اخد لقطه. شايف؟ البطه ماشيه تاني. بيت البجع. البطة هاتي علي يا اخي هنا برايا. البطة اهي البطة. اقعد جنبي هنا. اقعد هنا. والبطة انت بتروزها؟ شلال اهو. شلال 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 شلال. ده القرود اهي بيت القرود. الله على الفراشات. في دبور. صورينا احنا الثلاثة. بعد اذن الناس بقى عشان الصلاة المكان هيقفل عشان الصلاة. بعد اذن الناس كلها يا جماعة. كان نفسي نعديه قدامي بس عارف ملاك. لا لا لا. الشط السوداني اصلا عمل. يا لهوي. لا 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 اوعى حد يفتح الشباك. يا لهوي ده فعلا شكله فظيع، شكله خطر قوي. يا خرابي بصي عمر ده تخين ده. يا ماما شايله البيبي على ظهرها. بصوا المنظر ده، بصوا المنظر اللي وراكوا ده. شايله البيبي بتاعها على ظهرها. بص عند السواق عند العالم. بص مثال الام بيوضح في القردة دي. بس لا خلاص يلا يلا خش بضهرك. اهو بص طلع زي يلا يا هياكلك مين بس يا عم الحاج؟ ده بياكل برسيم. يلا بينا اجري. استنى خلاص. يلا يلا يا عمر. اهو شوف سيد قشطه. بص بقى كبير ازاي. صورتك وانت بتاكلي. يلا بسرعه مش هنزل. يلا يلا عشان يبقى كبير قوي. يلا